كي تقول ال niveau bas تاع السياسة في l'Algérie، كي تحب حاشاك ترد الماكلة اللي كليتها، علي ما لازم تهضر الخرلمانيين في l'Algérie. ولممارسي الصحة الذين يعانون من ندرة الكبيرة في الأدوية. Eh oui، ال sujet تاعنا اليوم هو البرلمان الجزائري. شفيتو بكري في تلفزيون كانت عندنا غير chaîne وحده نشوفوها غير هي، وكانوا تقبيلنا بالبرلمان، obligé علينا نشوفوه كل يوم. Et c'est comme ça اللي عبد القادر بن صالح ولا la star nationale. ما كاين لا حسني لا يديك لا يجيبك. Vive عبد القادر بن صالح حبيبي. شفت الحلقة تاع البارح تاع المجلس الشعبي؟ يا ودي ما تفكرنيش يرحم بابك، عباك بلي ما لحقتش عليها، الدمعة قريب طاحت لي خو. خرجت من الخدمة زعما بكري، transport عليا خو. إيه، الناس تخرج بكري على جال المجلس الشعبي. وش بيك؟ اسمع، قال لك هاي جاية saison 2 خير من saison الاولى بزاف يا محينك. يا ودي ان شاء الله ما تخلصش كامل يا ان شاء الله يا ربي. انا يعجبني اللي في الكرسي هذاك الفوقاني هذاك عجبني. شوف، نحن ضد الارهاب، هاي ديك l'action نموت عليها خو. ايه يا وليدي، بصح لو كان يكثر الهضرة عبد القادر بن صالح والله غير يكوبي له الميكرو. يا وليدي، عبد القادر بن صالح هو المعلم يا محينك. انا يقتلني يا خو الوقفة هذيك تاع بن صالح وبالميكرو هذا، كي تكون الضو الحمراء تاعو هذيك شعله يا وليدي. بصح اسمع، هو الضو تاعو ما طفاش كامل، لا؟ بصح ماشي كيف كيف هذاك الرئيس. ايه، الرئيس شبيك، هو المعلم. يا اسمع، اني جبت les posters تاعو يا محينك. ما كش منها. ال chambre تاعي عمرتها ب les posters تاع بن صالح، وعندي وحده كبيرة هكذا فيها l'équipe تاع البرلمان complet. تاع البرلمان كامل، اسمح لي، fort هذه. Mais شحال كانت تضيق لي بكري كي نخرج من المسيد نروح نجري للدار باش نشوف الميكي تاع الخمسة، هذاك واش كان عندنا هذاك الوقت، ونلقاهم يتناقشوا في البرلمان. Mais شكون البنادم هذا الفارغ شغل اللي intéressé بالخرلمانيين؟ شكون هذا البنادم هذا اللي يحب يشوف ال niveau bas تاعهم؟ جاب لي ربي même هذوك اللي يهضروا لتما وما دخلهمش بيناتنا. انا je pense pas هادو ما العباد خيروهم ب vote، parce que لو كان زعما بال vote تصرا غلطه ويطيح واحد انتيك، mais كيما راهم هكذايا sûr يكونوا خيروهم هكذا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نقاش البرلمان الجديد، إن شاء الله نخيروا حاجة شابة هذا العام. أول نقطة، رئيس البرلمان، شكون تبروبوزيو؟ شاف. Oui، تفضل. انا اللي جاني في بالي ولد خليفة. اه، الخليفة ماشي راهو في الحبس؟ ولد خليفة ماشي خليفة، ولد ولد. Bon، على كل حال انا راني مشغول العشية، donc je suis obligé ناكتيفي. ايا d'accord، direct ايا. C'est bon، c'est réglé. شحال من كرسي عندنا في البرلمان؟ عندنا 400 شاف. 400، bon، خلي لي 250 لجبهة التحرير هكذا باش نضمنوا السيطرة. OK chef، ولا FFS؟ يا لطيف، ما تجبدليش على ال FFS، هادو عطي لهم واحد زوج كراسة، déjà بزاف، عطي لهم كرسي واحد يا حبيبي. هادوك يهضروا بزاف يا خويا، يكسروا لك راسك، مدوزين يا حبيبي، واحد منهم قيس واحد 10 تاع جبهة التحرير يا خويا. OK، والجبهه الاسلامية شاف؟ ها الجبهة الاسلامية، وشنو الفيس عاودوا ولاو؟ لا لا، بالجبهة حب يقول لك تكتل تاع الاسلاميين. اه، تاع دوكا. اه. اه، خلعت انا يا حبيبي، عن بالي الجبهة تاع دوكا، normal، cool يا خويا، اعطي لهم واحد 30 كرسي وخلاص. OK chef، كاين مشكل صغير، قال لك المراة لازم ندخلوها. يا ديني يا ديني، المرأة تاع الزمر هذه مازالها تتبع فينا يا خويا، لازم ندخلوها في كلش دوكا. راك تعرف، حرية التعبير، جونا الهضرة بزاف، ندخلوها في كاش حاجة. لا حول ولا قوة إلا بالله، اعطي لهم كاش 100 كرسي وخلاص. OK chef. اسمع، خيرهم لي شابات ها، وما تجيبليش هذيك تاع العمال هذيك، ما تحقش مشاكل في البرلمان تاعي يا خويا. اسمع، اذا قدرتوا تاني الله يستركم جيبوا لنا كاش واحد هكذا يكون يضحك هكذا، كاش مانيش يكون عنده حس الفكاهة هذا باش ما يكونش البرلمان صامت. شاف، كاين هذاك spécifique. هو مليح، جيبو هذاك مليح يا خويا. اسمع، وصية من ذاك يبكي زعما، شايف كيف هذاك acteur مليح يا خويا، c'est bon. C'est bon chef. ايه حقا، نسينا نائب الرئيس. ايه، نائب الرئيس، اسمع، لازم لنا واحد كي تشوفو تحس باللي l'Algérie لاباس بها، باللي عندنا دراهم، باللي الشعب راه ياكل مليح يا خويا. لقيتو. شكون؟ دو طليبه. هو مليح، يصلح هذاك يا خويا. ايوه، اتكل على ربي يا خويا. C'est bon chef، 400 كرسي راهم complets. اصبر اصبر اصبر، كاين ثلاثة familles تاني حاب ندخلهم يا خو تاني، ديرهم احرار. اه، ما كاش شاف، انا 400 كرسي هنا راهم عندي complets. واش بيت جدك يا حبيبي؟ عيط له العمر ال menuisier يزيد لك ثلاثة كراسة وخلاص. اسمع، شنو هادو ما ديرهم لي من اللور، ديرهم لي في الطاولة الاخرى، parce que فاميلتي شغل يحبوا يشوفوا كلش، يحبوا يدومينيو يا خويا. Bon، على كل حال مانيش sûr منها، mais جاب لي ربي صرات هكذا. Mais يقولوا لي الاغلبية في البرلمان هي اللي تحكم، ما لاوش الخدمة تاع الاقلية؟ Normalement يقدموا الاستقالة تاعهم. ما بصح شنو، انا jamais في حياتي سمعت باللي واحد من البرلمان قدم الاستقالة. وسمح في الشهرية المليحه، au contraire هما يزيدوا يشكيو. نديروا عملية حسابيه، تلقى انه البرلماني الشيء اللي صح له في هذا الاجر ربما 5 ملايين يديرهم في الجيب، الباقي كلهم عندهم من يروحوا. نعطيك ابسط مثال، عندك التليفون، الفاتورة تاع التليفون تجيك في الشهر تجيك 3 ملايين، 4 ملايين. علاش تخرطي علينا يا اختي؟ 3 ملايين تليفون؟ اذا ما على بالكش راهم كاين les offres، تقدري ب 5000 تاكتيفي الباطل، تهضري ساعة normal. واذا راكي على الخارج او كاين الفايبر، كاين ميسنجر، كاين الواتساب. علاش تمسخري بينا؟ يعني الاخر فينا راه خاسر 100 مليون. اوه، مساكن البرلمانيين، راهم غير يخسروا من جيبهم. وقيلا لازم نديروا لهم لمه. انا لو كان جات ليا البرلمان بغرفتيه نغلقوا. واش دخل مجلس الامه؟ لا لا، مانيش على مجلس الامه، مجلس الامة كامل انتيك، الحق الحق، هادو كامل ناس ملاح الحمد لله. انا لو كان جات ليا نغلق المجلس الشعبي الوطني parce que خسارة تاع الدراهم في باطل. هما وشنو خدمتهم يا اخي؟ زعما يفوطيو على القوانين est-ce que يجوزوا ولا لا؟ لا، والقوانين كامل يجوزوا، jamais رفزوا قانون واحد. اما لا خلاص، جوزوا القوانين تاعكم بلا ما تعيونا ونربحوا شوية دراهم. المصادقون بنعم. شكرا. المصوتون بنعم. بلا بلا. بلا. لا أحد. mais هذه حاجة تاريخية jamais صارت في العالم كامل، صارت عندنا في l'Algérie وين برلمان complet يتفاهم على كلمة واحدة. ça fait plaisir. بصح انا لو كان جات ليا باش ما نمرقهاش نديرها هكذا. شاف، نديرهم كامل يفوطيو نعم. يا اخي حابس يا اخي، دير la plupart oui، بصح دير شوية non. بارك الله فيك شاف، اسمع الافكار. ولا نقول لك حاجه، شوف، دير 199 يقولوا non و201 يقولوا نعم، هكذا باش زعما تبان كاين معارضه، بصح حنا اللي نربحوا. نربحوا شاف، نربحوا، شحال تعجبني. البرلمانات تاع العالم كامل تلقاهم كي تكون كاش قضية متعلقه بمصير تاع الامة تسخن الحالة ويبداو يتضاربوا وتتقلب الحالة كاع، غير عندنا jamais تضاربوا. ايه حقا، غير كيما pour la première fois في l'Algérie ضربوا داخل البرلمان. بصح شنو، انا عاود فيريفيت les vidéos، سبحان الله، ما لقيت لا دبزه لا دماغ لا حتى حاجه، غير هكذا يتشادوا وزعما شوية هضره. انا موسوس، قلت بالك. هيا يا سعدون. هيا بسم الله، هاي هاي. اسمع، يزير مليح، بصح شنو ما تضربش، باك توجعني يا صاحبي. Troisième scène. Bagarre les députés, troisième fois. Et action. Silence l'équipe. واش بيت جدك؟ واش من دستور؟ حنايا مع الشعب. Coupez. Coupez يعني كيف بيكم هكذا؟ ولا غريسة صغيرة هذه. اسمعني، جاني الضحك، كان يشوف فيا. اسمع، ديرها بيتيزي وخلاص. هذه جيبوها مليحة l'équipe، الله يسركم ما يحسن. On recommence. Quatrième fois. Et action. بالك la carte برلمان حطيتها. وهكذا يتبان. Vas-y bien ساتون، اسمع، شد شوية sérieux يا. واش بيت جدك؟ Recommence, recommence. الخرلمانيين هادوما خدمتهم يدافعوا على الشعب، هما راهم يدافعوا ça va، وشنو ماشي على الشعب. Déjà على كل حال باش تدافع على الشعب minimum لازم تكون قاري، لازم تكون تعرف تهدر، ماشي كيما اخر كتاب تاع كليلة ودمنه. كليلة ودمناه. شوف، باش ما نظلموش على كل حال البرلمانيين كامل، نقولوا باللي كاين فيهم اللي شغل يخدموا من قلبهم. انا par exemple كاين واحد يعجبني بزاف. وستكتب كتب التاريخ أن عهد بوتفليقة سيؤرخ بما قبله وبعده. البوتفليقية تعني فتح المجال للنشاط السياسي. يعجبني بزاف parce que خارج للعيب direct. انا ما ندافع ni على الشعب ni والو، ندافع غير على. كانت الحلقة تاع اليوم spéciale خرلمانيين. انا ما بقى نقول لكم كالعادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعش. اي ما تنساوش تابونيو في la chaîne يوتيوب، كليكيو عليا، كليكيو هنا، كليكيو هنا، هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. يا واش راك تستنى؟ يا كليكي كليكي كليك هنا.